جورج ميلر مخرج الفيلم قعد 30 سنة لحد ما عمل ماد ماكس فيوري رود، اللي لما نزل غير الأكشن في هوليوود وعلى البار خلاه لحد هنا. ودلوقتي عمل فيوريوسا بعد 9 سنين من الجزء الأول. وفي العادي 9 سنين ده وقت كفاية قوي بين أي جزئين عشان يطلعوا كويسين شبه بعض، لكن الواضح إن ما كانش كفاية في السلسلة بتاعتنا. ازيكم يا جماعة، أنا بير والنهاردة هنتكلم عن فيلم Remember me. فيلم بطولة كريس هيمسورث وانيا تايلور جوي وكتابة واخراج جورج ميلر. الفيلم بيتكلم عن فيوريوسا اللي احنا شفناها في الجزء اللي فات، لكن المرة دي وهي طفلة وهي مع اهلها في الجرين بريس، وبنشوف ازاي بتتخطف على ايد ديمنتوس اللي هو قائد عصابة البايكر هورد في الويست لاند. Furiosa! We've come too far. وبنشوف رحلة فيوريوسا وتحولها من طفلة صغيرة بريئة ولكن شجاعة لقائدة دموية وزعيمة في جيش الامورتن جو. وبنشوف الصراع اللي بين الامورتن جو وديمنتوس على السيطرة على الويست لاند ازاي بيغير في طبيعة الشخصية بتاعتنا، وازاي بتتحول لشخصية كل همها انها تفضل عايشة وفي نفس الوقت ترجع لجرين بريس، ترجع لأهلها. انا ما كنتش محظوظ ان انا ادخل الفيلم اللي فات في السينما، لكن قلت المرة دي انا هدخل فيلم فيوريوسا على اساس ان انا ممكن اخوض تجربة شبه الفيلم اللي فات، بس المرة هتبقى في شاشة اكبر بكتير. الجزء اللي فات كان مليان افكار اصليه وجديده تقريبا لدرجه التشبع، من اول الاسامي اللي كانت مميزه زي اسم امورتن جو وسكروتس وريكتس ولاده اللي هو اسامي تضحك اصلا، اسم فيوريوسا اللي كان بيعبر عن الشخصيه من اول ما شفناها في الفيلم اللي فات، واسامي تانية كتير وحاجات تانية كتير. حتى برضه الاماكن بتاعتهم زي السيتاديل اللي كانت في الجزء اللي فات اللي كان يعتبر مكان عالي ما بيقعدش فيه غير مورتن جو والناس بتوعه بس، واللي تحت ده للناس الفقراء الغلابه اللي مستنيين الميه اللي هيؤمر ان هو ينزلها. طبعا بقى لحد الملابس والمكياج، تسلسلات الاكشن اللي كانت معقده وجديده وثوريه كمان في وقتها وغيرت الاكشن في ساعتها، التمثيل بتاع ماكس اللي كان بيقوم بدوره توم هاردي اللي كان اداؤه الحركي ممتاز جدا، وشخصيه فيوريوسا اللي كانت بتقوم ساعتها بدورها شارليز سيرون اللي هي كانت ممثله تقيله جدا ومديه وزن وتقل للدور وللفيلم كله. كل دي كانت مزايا في الجزء الاول وافكار جديده واصليه في الجزء الاول. هل ده بقى اتكرر معانا هنا ولا لا؟ She's from a place of abundance. This is our destiny. My childhood. My mother. I want them back. الفيلم ده مختلف عن الفيلم اللي قبله في طريقة السرد، لأن الفيلم ده متقسم لفصول. أول فصلين عرفونا أكتر عن شخصية فيوريوسا من وهي صغيرة، وكانت بدايتهم قوية ومظلمة وتعرفنا أكتر عن طبيعة وحشية العالم اللي إحنا قاعدين فيه. وبرضه قدمت لنا شخصية ديمنتوس اللي هو الفيلن الأساسي اللي معانا في الفيلم اللي بيقوم بدوره كريس هيمسورث، وقد إيه إن الشخصية دي وضيعة وشخص حقير ممكن يعمل أي حاجة. كان في اداء تمثيلي ممتاز جدا من كريس هيمسورث، واداء يعتبر هو الاحسن في الفيلم كله من الايلا براون اللي كانت بتقوم بدور فيوريوسا وهي صغيره. من عيوب الفصلين دول ان كان في حوارات كتير قوي لا بتضيف لا للقصه ولا بتضيف للشخصيات بتاعتنا، وتحسسونا بشويه ملل في الاول. ده غير ان مشاهد الاكشن كانت قليله ومفيش غير مشهد واحد بس اللي ممكن تقال عليه ان هو كان حلو مش جامد يعني. ده غير طبعا ان السي جي اي في الاول كان وحش قوي وباين قوي في مشاهد، هي مشاهد عددها قليل بس كان باين. في الفصل الثالث بقى ظهرت انيا تايلور جوي وبدات معاها مشاهد الاكشن. مشاهد الاكشن كانت جديده وطويله لكن مش معقده ولا جديده زي ماد ماكس فيوري رود، والسي جي اي اتظبط كتير قوي عن الفصلين اللي قبله، وواضح ان الفيلم كان محتاج وقت على ما تظبط دنيته معاه. ظهر بقى شخص في الفصل الثالث ده محدش يعرف مبرر وجوده ايه ومحدش يعرف اصلا اصله هو ايه، لكن هو واضح ان هو كان وجوده مهم في تطور شخصيه فيوريوسا، لكن وقته كان قليل قوي وحواراته كانت قليله قوي ومحدش يعرف عنه حاجه اصلا. طب احنا كده لسه ما جاوبناش على السؤال اللي احنا سألناه في الأول. الجزء الأول كان فيه مشاهد جديدة وأصلية، هل ده اتكرر في الفيلم ده ولا لا؟ الحقيقة إن الفيلم كان فيه مشاهد جديدة وطويلة، لكن ما هياش صعبة ولا معقدة ولا حتى فيها التجديدات والأفكار الثورية اللي حصلت في الجزء اللي فات. ممكن مزايا الفيلم كانوا في حاجتين: مزيكة الفيلم اللي هتعلق معاك وانت خارج وممكن تتقال عليها انها احسن من الجزء اللي فات وكانت مفيدة جدا في مشاهد كتير وبالذات المشاهد الاكشن. وتاني حاجة كانت السينماتوجرافي اللي كانت عظيمة جدا وفيها استغلال للبيئة اللي هم مصممينها، وفيها حاجات هتفضل معلقة معاك وانت ماشي، وكمان تعتبر لوحات زي ما تكون مرسومة بالزيت. احنا عرفنا اصل فيوريوسا وان هي كانت طفلة، لكن ما عرفناش اصل المكان اللي هي كانت قاعدة فيه، ولا عرفنا طبيعة عيلتها، ولا عرفنا حاجات كتير قوي عن المكان ده. وبرضه نفس الكلام اتكرر مع ديمنتوس اللي هو الفيلن الرئيسي اللي في الفيلم، احنا ما نعرفش عنه اي حاجه. يمكن ده اتكرر مع امورتن جو في الجزء الاول ان احنا برضه ما كناش نعرف عنه حاجه، بس ده كان ضايف له طبيعه مبهمه ومشوق الناس اكتر.
طب ايه الفرق بينه وبين ديمنتوس في الفيلم ده؟ الفرق ان ديمنتوس قال جملتين تقريبا في مشهد مهم جدا اتكلم على عيلته. طب انت دلوقتي حكيت لنا ايه اللي حصل؟ لا. طب انت وريتنا ايه اللي حصل؟ لا. طب الحاجات دي اثرت في شخصيته؟ اثرت جدا، ويمكن تكون هي اللي خلته الفيلن بتاع الفيلم، بس احنا ما نعرفش عنها اي حاجه، فما بقاش في تواصل بيني وبين شخصيه الفيلن الرئيسي اللي في الفيلم. وبصراحه بقى الفيلم ده مش كول زي اللي قبله خالص. هو متميز في المزيكا وفي السينماتوجرافي، بس ما فيهوش لقطه معينه تقدر تقول على شخص ان الشخص ده باد اس. زي مثلا الفيلم اللي فات كان فيه لقطه معينه لماكس. ماكس كان راح مكان محدش عارف هو ايه بالظبط، مكان مغيم كده، راح ورجع لقيناه راجع بشنطه مليانه اسلحه ودماغه عليها دم. فواحده بتقول له ار يو هيرت؟ فبيقول لها نو. بتقول له يور بليدنج. ففيوريوسا بتقول لها اتس نوت هيز بلاد. الجمله دي لوحدها كانت كول فشخ، وبتعبر عن قد ايه الفيلم كان فعلا معمول فيه لقطات كتير كول. ومن الاخر الفيلم اللي احنا بنتكلم عليه ما فيهوش واحد بيلعب جيتار بيطلع نار من الجيتار، ففي فرق كبير قوي في الكولنس بين الفيلمين. وبصراحه برضو الفيلم ده فيه لقطه او فريم معين كان حلو جدا في اواخر الفيلم. كانت فيوريوسا بتهرب من مكان لمكان، مش هحرق اكتر من كده. اللقطه دي انا كنت عايز اسقف فيها في السينما، كانت حلوه جدا، بس بصراحه مفيش حاجه زيها اتكررت تاني في الفيلم. Are you hurt? You're bleeding. That's not his blood. تسلسل النهايه في اوله كان باهت وما كانش مفهوم قوي، لكن لما بقى في حوار بين الابطال بتوعنا بانت قدراتهم التمثيليه وادونا نهايه بقت منطقيه وليها معاني كتير وكان فيها تفاصيل كتير جدا. مش عارف انا غلطان ان انا اتفرجت على ماد ماكس فيوري رود قبل فيوريوسا ولا لا. المفروض ان دول جزئين في سلسله واحده، والمفروض ان هما مرتبطين ببعض، فالمقارنه كانت لازم تحصل ما بينهم. وبصراحه المقارنه ما كانتش في صالح فيوريوسا خالص. السنه دي احنا شفنا احسن سيكول نزل تقريبا من فتره طويله، واللي هو كان دون بارت 2، اللي كان احسن بكتير قوي من دون بارت 1، والمفروض ده كنا مستنيينه مع فيوريوسا. بس المشكله ان ماد ماكس كان حاطط بار عالي قوي وكان صعب اي حد يوصل له، وده اللي حصل مع فيوريوسا. الفيلم ده لو كان نزل قبل ماد ماكس فيوري رود كان هيبقى احسن ليه ولينا. ولو ما شفتش الفيلمين يبقى اتفرج على فيوريوسا الاول وبعدين اتفرج على ماد ماكس فيوري رود. حاسه من نوعيه الافلام اللي ممكن تقديري ليه هيزيد لما اشوفه تاني، واكيد ده هيحصل لما ينزل بجوده كويسه. تقييم الفيلم على ليتر بوكس 4 من 5، وتقييمي ليه 7 من 10. لو لسه ما شفتوش يبقى لازم تشوفه وتقولي رايك في الكومنتات، ولو الحلقه عجبتك ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب عشان لسه هنتكلم في افلام اكتر. نتقابل بعدين، سلام.